بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله نرش مع بعض المرمى دي كده. اللي هيحصل إن هننزل بلندنج على الأجزاء دي أهو، وهناخد الأبيض منه فيه اللي هو الأبيض المطة، وممكن نحط شوية مصلب على الأبيض حسب النشرة الفنية. الأبيض بتاعنا هيجي لغاية هنا كده أهو، وبعد كده البرل بتاعنا، وبعد كده هناخد الورنيش على الأجزاء الداخلية. نفس الكلام هنا أهو، أدي الأبيض، ادي البرل مساحه اكبر، وبعد كده الكلير كوت على الجزء كله. نعتمد على بركه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ده بلندنج او بيندر، حاجه شفافه مشروحه بالتفصيل. يعني ايه هو؟ بيعمل تمويه لعمليه الخشانه، ما بيخليش الدهان يعمل خشانه او حاجه. هو حاجه شفافه كده شبه الورنيش. ننزل بالبيس كوت ده. انا كده الابيض ممكن تحط من 5 ل 10% مصلب على الابيض ده. النشرة الفنية او الدعم الفني بتاعك. يعني احنا معانا منتجات، او المنتج اللي معانا مسموح اننا نحط شوية مصلب. المسدس قلبينه كده يا رجاله كده، بنحاول ما نخليش المسدس كده هو، لا كده. تمام. ادي اللون بتاعنا الحمد لله. ادي اللون، ما جيناش هنا بالابيض خالص. كل ده سليم، كل ده سليم. مهم جدا طبعا تتوكل على الله، مطهر كويس، منفض كويس. الابيض بالاخص تكون لابس البدله بتاعه الرش. يعني احيانا بنرش من غيرها، ولكن في الابيض بالاخص نصيحه خليك في البدله البيضاء بتاعه الرش، عشان خاطر ما يكونش فيه اي شعر، لان الابيض ده من الالوان حساسه جدا يعني. ياخد فلاش تايم وننزل بتاني وش. ده كده بعد ما اول وش جف، ده تاني وش. عاش وحوش. ياخد بقى وش عفرة تاني كده، والامور ان شاء الله تبقى زي الفل. ده ان شاء الله وش ابيض برضو، وش تالت. وش يعني ايه سريع كده بس، اللون مغطي معاك خلاص. البرل بقى ان شاء الله يبقى ايه، مساحه اوسع على خفيف برضك كده. وش برل، وش راس، ووش تاني اوسع من الوش الاولاني، ايه في مساحه اوسع على خفيف كده برضه، بحيث ان احنا ايه مش عاوزين نيجي هنا كده اهو في الاماكن دي. وهندي تجراء، يعني في عفره ممكن تكون هربت هنا من الابيض، هننزل تجراء علشان خاطر نشيلها. وهنا نفس الكلام، نشيل نعمل بالتجراء، بعد كده ننزل بالبرل ونمشي بالتجرئة بردك ان شاء الله قبل الورنيش. طبعا مهم جدا تتأكد ان الدهان مغطي تمام، الابيض مغطي كل حاجة، مهمة جدا. يجيب حد يبص معاك تشيك. هننزل بالتجراء وننزل ان شاء الله بالبرل. بسم الله. دي قماش التجرية يا رجاله.
طبعا انت ممكن تدي تجرئه وهواء بردك، ندي تجرئه وهواء. مهم جدا التجرئه ده مع الهواء برضو يظبط لك الدنيا. بصوا في عفره وحاجات بيشيلها. ممكن ننزل الجزء ده، ممكن. اهم حاجه انت تتاكد ان الدهان نشف، الدهان جف تماما. ده ان شاء الله البرل معانا. البرل طبعا مساحه بقى ابعد من الابيض لغايه هنا، يبقى البرل لغايه هنا. نفس الكلام هنا. بتعمل انت طبعا عينات، عينه بترشها وش برل ووش ونص، وعينه بترشها وشين برل، وعينه بترشها 3. بتشوف انهي اقرب واحده للعربيه وتبدا اللي انت ترش بنفس الطريقه. الطريقه اللي احنا ننزل بيها ان شاء الله وش ونص برل، وش ونص. ادي البرل اهو، حاجه يعني شفاف كده، ابيض شفاف كده، عليه حبيبات كده، برلات. بسم الله. رص طبعا. تمام. برضك هنا الحمد لله هنا ما جيناش اخر عفره البرل فين، يعتبر هنا كده اهو. والبرل يعني لو الوش منه بيأثر، لكن الهبو يعني انت كده كده لسه هتطوق بالتجرئه، وممكن تريح دماغك وتاخد الرفرف ده معاك، ولكن دي ترجع بقى لاتفاقك انت والزبون بتاعك. يعني ممكن واحد يقول انا مش عايز ايه، مش عايز اعمل في مرمات واخلص. بس والامر برضك يرجع ليك انت وراحتك عايز، ولكن احنا ايه يعني حابب اللي انت تحافظ يعني على حاجه زي كده ما تجيش عندها. اي نعم كل ده لزق ازاز، وانت هتهتم بالشغلانه ان شاء الله تطلعها كويسه، مفيش اي مشاكل. الامر يعني برضك براحتك، انت توكل على الله واللي انت عايزه اعمله. ولكن هي حاجه انت معاك مساحه تلعب فيها، معاك مساحه تلعب فيها عادي جدا. ده ياخد تجرئه وهنا ياخد تجرئه، الامور ان شاء الله تبقى زي الفل. ادي كده الحمد لله اللون اتوحد تمام. تسلم ايديكم. ننزل طبعا بالتجرئه، اي عفره هنا نشيلها برضك كده اهون. وممكن في البرل مش ضروري تجرئه، يعني ننزل بالكلير كيت على طول، بالكلير كوت وورنيش يعني كله مره واحده. بس كده الحمد لله الامور تمام. تشيك، تجيب حد يبص معاك، تجيب حد يبص معاك، اللون حلو مش حلو في حاجه، ده عين على عين برضه بتفرق. تسلم ايديكم يا رجاله. كده هون. ولو وصلت هنا يعني في المثلث ده كده من تحت مش باينه غير لما تكون فوق. واهم حاجه في القصه دي كلها اللون يكون مظبوط معاك. يعني الحمد لله احنا شغالين على اللون ده، لو جينا هنا بامر الله اللون حلو، ولكن مش معنى كده اللي انا معايا فرصه زي كده اضيعها او اخد الباب كله، لا. يعني معاك فرصه العب عليها، حاجه زي كده اهو. تمام كده يا رجاله. ادي هنا اللون الحمد لله زي الفل. هنا ده اللون لغايه هنا اهو، لو هناخد بالنا هنا اللون هنا ده الحمد لله نضيف. اهم حاجه اللون معاك. انما لو اللون صعب وبعيد اللي هو لا، يبقى المساحه دي صغيره. لو اللون صعب وبعيد المساحه دي بالنسبه لك هتكون صغيره. يعني احنا الحمد لله لعبنا في الحته دي ان اللون معانا الحمد لله حلو، اللون حلو. لكن لو اللون بعيد لا،
يبقى في العمليه دي وسع بقى وانت وخيالك، تاخد كده الجزء ده كده معاك، تاخد ورنيش كده هون انت بقى وخيالك يعني. برضك في الاول وفي الاخر انت اضرب الشغلانه اللي تحت ايديك، وعين على عين بتفرق. سايق كده زميلك معاك، الراجل اللي انت شغال معاه يبص معاك، وهكذا. تسلم ايديكم يا رجاله. كده احنا ان شاء الله جاهزين بالورنيش على بركه الله. طبعا تجريء وهوا بقى، وتنزل ايه بالهوا كده هون على القطعه كلها، تجريء مع الهوا. بسم الله. ده الكلير كوت، كلير كوت الورنيش. شين ورنيش حلوين بقى. تسلم ايديكم يا وحوش. ياخد فلاش تايم وننزل بتاني وش. هنا بعد الفلاش تايم يا رجاله 5 أو 10 دقايق ننزل بتاني وش. بسم الله. هنا نغير منطقه الايه اللحام، نخلي اللحام ايه بقى هنا كده اهو. بحيث ايه ان لو حصل معاك هنا مثلا برجله في المنطقه دي، يبقى انت كده ايه شفتها مع الرايد. ولا قدر الله في اي حاجه، ان شاء الله في الصح والتلميع هتلاقي الامور تمام يعني. تسلم ايديكم. عاش يا رجاله. ايه لحم اهو، اهو شايفين منين؟ نبدا نجيب منه. بسم الله. بص اللي هو 2 بار تقريبا، 2.2. ده مسدس LB. عاش يا رجاله، ما شاء الله لا قوه الا بالله. تسلم ايديكم. حاجه ما شاء الله حلوه بصراحه. البونطه زي الفل والورنيشه تمام. عايشه وحوش. الحمد لله تمام كده يا رجاله. يا رب يكون الفيديو سهل ومفيد. اللي عنده اي اضافه يا ريت يسيبها في التعليقات. ما تنسوناش في الدعاء يا رجاله، دعوه حلوه منكم كده. كان معاكم اخوكم احمد جمال، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الجزء ده كده يا رجاله اهو، مفيش اي لون ولا في اي حاجه اهو، 100 100. هي الجزء ده كده اللعب كله هنا اهو.
هفرش النبت كده. تنفيض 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 يا رجاله، توكل على الله. تنفيض تنفيض وتطهير كويس قوي. السلام عليكم. شكل الورنيش يا رجاله نفس الشكل اهو، ده بعد الجفاف الحمد لله يعني. تسلم ايديكم. ادي الامور الحمد لله تمام. طبعا ده عايز يتلمع يعني، اللي الجنب كله الرفرف ده يتلمع، والرفرف الخلفي ده برضو يتلمع، يتلمعوا بالبولش كده. الشكل اهو الحمد لله، الشكل واحد، شكل الورنيشه نفس الشكل. اللون ممكن تلاقي ده ايه في لمعه سنه عشان ده عايز يتلمع، ممكن تحس ان في فرق او حاجه، لكن احنا هنا اصلا ما جيناش ولا باي حاجه، احنا جينا فين بالورنيش بس. لكن هو من هنا مش واضح اي حاجه بصراحه، اللون يعني من المرمى ما شاء الله زي الفل. تسلم ايديكم. عايش يا رجاله. في حاجه عايزين نتكلم فيها، لو انت معرف حد ان ده وده مرشوشين في الغالب يعني الاثنين مرشوشين يقول لك اه لون حلو، مجرد ما تعرفه ان ده مقطوع يقول لك اه تصور فيه فرق. هي كده.